السؤال الموالي هو ديال لا جيستيون دو ستوك. إذا بالنسبة للسؤال الثاني ديال لا جيستيون دو ستوك، إذا l'entreprise GKDEC fabrique des hangars métalliques, certains composants يعني داك المكونات اللي كتشري de charpente seront achetés اللي هما لي تيج d'ancrage, les chantinolones et les liernes هما لي composants اللي كديرهم l'acquisition l'achat. Les autres éléments sont fabriqués dans l'entreprise يعني المكونات اخرين كنشريهم داخل l'entreprise. إذا l'entreprise a besoin de calculer la quantité économique اللي كتسمى KE et de la matière première et le nombre de commandes optimales. وعطيونا لي دوني هنايا عندنا N si la consommation annuelle dans ces articles achetés اللي هي la consommation ديال لي زونيتي هي 1200 أو 12000 unité اللي كنستهلكوا في العام. عندنا CPA c'est le coût de passation de la commande unitaire يعني كل لا كوموند كنشريوها كندوزها ب 90 درهم. وعندنا البري يونيتير باش كنشريو لي زارتيكل 11000. اذا باش نحسبوا لا فالور هنايا ديال لو ستوك كامل ديال العام ديال لا كونسوماسيون هي 12000 و 11. وعندنا لو تو دو باساسيون دو او بيان دو بوسيسيون باردون لو تو دو بوسيسيون 8%. اش كتعني؟ كل 100 درهم 108 درهم كتمشي كوم لو كو دو بوسيسيون دو ستوك. sachant que عطيكم لي فورميل هنايا دونك عندنا دي فورميل CPO اللي هو لو كو دو بوسيسيون سي لو بري يونيتير فوا لو طو ثمن فوا لو بري يونيتير فوا لو طو. اذا نحسبوها ديريكتومون سا في دير لو كو دو بوسيسيون كيساوي البري يونيتير فوا لو طو هو 90 فوا 8% هي 7.2 درهم يعني 7.20 7 درهم و20 صافي. باينه ياك سي لا فورمول ديريكت ها هما لي دوني كتنقلها ديريكتومون هنا. هذا كيتسمى لو كو دو بوسيسيون يونيتير كل وحده هنا يعني كل يونيتي هنايا دونك كتمشي فيها 7 فاصله يعني كل كوموند يعني لا كوموند اللي كنجيبو هنايا داك لا كونتيتي كوموندي كتمشي فيها 7.2 درهم فاصله 2 درهم. calculer la quantité économique باش نحسبوها ديريكتومون نطبقوا لا فورميل. وعندنا لي دوني الفوق هنايا عندنا 2 ان هي 12000 فوا سي بي ا هي 90 فوا تي يعني 8 فوا البري يونيتي هي 11. اذا غتعطينا هنايا 548 يونيتي. بانت لكم الاخوان منين جايه 548 يونيتي؟ لي فورمول زعما لي فورمولين ديريكتومون لا فورميل ديريكت يعني غادي نديرو 2 فوا 12000 فوا سي بي ا هي 90 مقسوم على 8% فوا البري يونيتي 11. اذا غتعطينا نورمالمون غتعطيكم غاسين كاري ديال 300000 الراسين كاري ديال 300000 غتعطيكم الفيرغول. حنايا غناخدو عدد صحيح طبيعي لو بري بروش غتعطيكم 547.40 هكا كدا و50. اذا لو بلو بروش يعني غناخدو 548 يونيتي. اذا هذه كتسمى لا كونتيتي ايكونوميك ا كوموندي كي بيرمي دو كوا دو مينيميزي لو كو دو ستوكاج اي دو مينيميزي لو كو دو ستوكاج جلوبال اللي فيه لو كو دو بوسيسيون و لو كو دو باساسيون. السؤال الموالي كالكولي لو نومبر دي كوموند اوبتيمال العدد ديال لي كوموند اللي غادي نديرو. شحال كنكونسوميو في العام؟ شحال كنكونسومي في العام؟ لا كونتيتي كونسومي في العام 12000 وعندنا لا كونتيتي اللي كنجيبو ليها اوبتيمال 548. اذا العدد ديال لي كوموند هي 12000 مقسمه على 548. اذا غتعطينا 12 كوموند 22 كوموند في العام. سيتادير الا بغينا نحسبوا لا دوغي هنايا كل لا دوغي اش غادي نديرو في نظركم؟ غناخدو 360 نقسموها على 22 كوموند وغتعطيك واحد العدد ديال الايام تما مفهوم؟ ولا ناخدو مثلا الشهوره هنايا ممكن نحسبو بالشهوره نديرو 12 على 22 غتعطيك 0 فاصلة شي حاجه موا ولكن سي ميو باش نحسبوها بلي جور.
صافي باينة. جو باس. صافي. إذا بالنسبة للأسئلة ديال الاختيارات دونك هادو راه باينين جو كروا بارتين من الانترنت تقلبوا. إذا لا كاليتي cherchée donc il cherche la satisfaction des clients. واش كيبان لكم l'écran؟ وي. إذا لا كاليتي دائما بالنسبة للدومين دو لا جيستيون دو برودكسيون راه باش كنميزيريو لا كاليتي هي لا ساتيسفاكسيون ديال الكليون. الا كان الكليون كيتساتيسفا وكيعاود يشري من عندنا سافي دير يديزين بان كاينه لا كاليتي، ماشي لا كومبيتونس، ماشي ليكسيلونس، ماشي البروفي. C'est-à-dire qui mesure la qualité chez l'entreprise هي la satisfaction ديال les clients. صافي. السؤال الثاني y a-t-il d'autres normes ISO que ISO 9000؟ إذا هنايا y a-t-il d'autres؟ نعم كاينين، وي كاينين دي زوتر، حيت بالنسبة لإيزو كاينة 9000، كاينة 9001، 9002، 9004، وكل نوع ديال إيزو هنايا كتسمى سيرتيفيكا إيزو، يعني كتسمى شهادة الجودة، وكتعطيها المنظمات الغير الحكومية، دونك هي اللي كتشوف واش عندك هاد السيرتيفيكا إيزو ولا لا. وكل ديزينياسيون كتبين النوع ديال مثلا بحال إلا قلنا 9000 ولا 9001 هنا كتعطينا سيرتيفيكا ايزون ديال المانجمنت دي ريسورس. مفهوم؟ اذا لا بوليتيك دو كاليتي دوا اتر ايكريت، يعني دائما لا بوليتيك دو كاليتي خصنا نكتبوها، دونك ني با انديفيديال. لو دياغرام دي شيكاوا بيرمي، هاد لو دياغرام دي شيكاوا سي ان سيستيم جابوني، الدور ديالو هنايا كيمكن لينا دو ريشيرشي دي كوز بوسيبل دان بروبليم. يعني هذا الدياغرام ديال شيكاوا دونك اصلا لا فورم ديالو نشوف واش عندي هنايا، دونك ها هو لا فورم ديالته هنا باش يبان لكم دياغرام ديالو. ها هي لا ديمارش ديال ايشيكاوا. دونك ما عرفتش كيبان لكم هادشي كيبان، سيتادير كيعتمد هو على لي 5 ام: matière, matériel, le milieu, la méthode, main d'œuvre, management. باش يعطينا لي في، c'est-à-dire الدور ديالو هنايا il permet de recherche des problèmes، يعني des causes، شنو هما الاسباب ديال المشاكل. مثلا ملي كيكون عندنا موفيس كاليتي في لا برودكسيون ولا في شي حاجه، خصنا نشوفوا هذا المشكل ديال لا كاليتي منين جاي. واش عندنا مشكل في لا ماشين، في لي ماتير، الماده الاوليه اللي كنستعملو، ولا لي ماتيريال تكنيك اللي كنستعملو، ولا في المكان ديال الخدمه هنايا، ولا لي ميثود دو ترافاي، يعني لا ميثود دو ترافاي، ولا المشكل في لي بيرسونيل، لا مان دوفر، ولا الطريقه ديال التسيير. اذا كتسمى لي 5 ام. دونك هي كتعتمد على، من بعد غنشوفوا لي 5 ام يعني في لا ميثود اخرى. دونك يعني هاد لا ديمارش ديال ايشيكاوا البرانسيب ديالو il cherche هنايا ce qu'on appelle هنايا دونك rechercher des causes pour les problèmes. اذا الجواب الصحيح هنايا بالنسبه سي لو rechercher des causes possibles pour un problème. l'expression du 5M اش كتعني لي 5M؟ c'est la main d'œuvre، la méthode، la matière، les moyens etc. les milieux، وهما هادو اصلا المصدر ديالهم من ايشيكاوا، يعني الدياغرام ديال ايشيكاوا. اذا نحيدو لنا دابا هاد المانجمنت هنايا يعني لا جيستيون. اذا كاين لا ماتيير، الماتيريال، لي ميليو، لي ميثود اي لا مان دوفر، يعني بلا هاد المانجمنت، حيت هنايا المانجمنت سي ابار. اذا السيرفيس هنايا ديال هاد لا ميثود ديال لي 5 ام هو واحد لا ميثود اللي كتستعمل في الجابون، يعني في لا جيستيون، في لورغانيزاسيون ديالهم اكسيتيرا. يعني هنايا الدور ديال هاد لي 5 ام سي une méthode d'organisation ديال لا جيستيون d'entreprise. يعني avant de commencer la production خاص يكون عندنا la main d'œuvre nécessaire، les méthodes de travail، les matières utilisées، les moyens et les milieux. والسؤال الأخير اللي هو ديال لا ميثود كتسمى دو شينو. إذا هاد لا ميثود هي لامبلونطاسيون، كتعتمد هي على لامبلونطاسيون ديال لي ريسورس.
هاد لا ميثود ديال ايشينو حتى هي سي ميثود اللي كتستعمل في لورغانيزاسيون ولا جيستيون ديال لي زونتربريز، كتعتمد على لامبلونطاسيون، يعني اللي كتسمى وضع يعني الشخص او الماتيريال المناسب في المكان المناسب، يعني هذه هي البرانسيب ديالو. اذا c'est une méthode d'implantation كتعتمد على l'implantation ديال les ressources اللي هما optimales à chaque emplacement.